عليه بآواز وكلام الحمد شريف الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام بسم الله आगे से बैठ जाओ नीचे وأما السائل فأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم नीचे तशरीफ रखें